الوجدي. الله يعزك. وتحية للفيلالي الله يشافيه محمد ومبارك الله يرحمه. وراه ثلاثة الكؤوس العرش اللي عند المولوديه، وحشومه هذيك الفرقة تبقى في ال deuxième division. من هذا المنبر كنحيي الشرق المغربي والريف المغربي والصحراء المغربية والداخيل المغربي، كلكم في القلب. وهذا كاس العالم كنهديوه لسيدنا والعائلة الملكية والشعب المغربي. من طنجه للقويره، من الحسيمه للقويره، من وجده للقرقرات. دولمي ما كيعاونني حتى واحد الا المحسنين. طايحة بيا وإلا جيت للمغرب تنكري الوطين ب 100 درهم، وفي فرنسا كنعيش في مركز اللاجئين بيت 5 متر ال foyer الخيرية. هذا هو الاواخر ديال الدورمي. لا لا ما يكون غير خير ان شاء الله. والله العلي العظيم. وقلت لك الا الحق، وحنا ما نبيعوش وطننا واخا نموت فقير، ديما عاش الملك عاش الوطن، لا ابيع ضميري وحبي للوطن، ونتمناو هذا الوطن يبقى لوليداتنا ويحافظوا عليه. والملكيه ديما تختارنا الملكية، راه ياكلونا ويشربوا لينا دمنا. الله ينصر سيدنا. امين امين امين. كلنا مع الشعب المغربي في الصحة بالمجان للفقير ان شاء الله، في بالدراسة للمجان للفقير، والعمل الشغل لشبابنا، ولكن ضد تخريب بلدنا، ضد من يمس بالملكيه. الملكية خط احمر. وعاش وتنحيوا السي القجاع اللي خادم الرياضة، الله يطول لي عمره. ما كيعطيني ما كنعطيه، ولكن كنحبو لله، رجل والله الا هز الراية المغربية. سير الله يحفظك السي القجاع، وديما Maroc. ديما Maroc.